اللهم إني أعوذ بك من ملمات نوازل البلاء وأهوال عظائم الضراء، فأعذني ربي من سرعات البأساء واحجبني عن سطوات البلاء ونجني من مفاجآت النقم واحرسني من زوال النعم ومن زلل القدم، واجعلني اللهم ربي في حما عزك وحياطة حرزك من مباغتة الدوائر ومعاجلة البوائر. اللهم وكرب الدهر فاكشفها، وعوائق الأمور فاصرفها، وأوردني حياض السلامة، وجد علي يا ربي بآلائك واكشف بلائك وادفع ضرائك وادفع عني كل عذابك واصرف عني أليم عقابك وأعذني من بوائق الدور وأنقذني من سوء عواقب الأمور واحرسني من جميع المحذور. اللهم إني أعيذ نفسي وأهلي وولدي وإخواني وجميع الخلق بربي الأكبر مما يخفى ويظهر، ومن شر ما رأت الشمس والقمر، ومن جميع البلايا. اللهم احفظني من آفات الدنيا والآخرة. اللهم إني أعيذ نفسي وأهلي وولدي وإخواني وجميع الخلق برب الأرض ورب السماء. أعيذ نفسي بالذي لا يضر مع اسمه داء، أعيذ نفسي بالله الذي اسمه بركة وشفاء، أعيذ نفسي وأهلي وولدي وإخواني وجميع الخلق من غضب الله وسخط الله ونكال الله وعقاب الله وأخذ الله وبطشه واجتياحه واجتثاثه وتدميره وسطواته ونقمته وجميع مثولاته ومن إعراضه وصدوده وخذلانه ودمدمته ومن زوال النعمة وتحويل العافية وحلول النقمة وموجبات الهلكة ومن مواقف الخزي والفضيحة في الدنيا والآخرة. اللهم إني أدعوك دعاء العليل، دعاء العليل الذليل الفقير، دعاء من قلت حيلته وألح البلاء عليه،
مكروب إن لم تدركه هلك. اللهم إني أشكو إليك كل حاجة.